السلام عليكم، اهلا وسهلا المتتبعين ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يكون سكرنا كلنا يكون سكر مضبوط مزيان، ما طلعش وما هبط، يكون في بلايصتو يا ربي. كنتمنى الشفاء للجميع يا ربي. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو اللي هو اجابه على بزاف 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 ديال الاسئله اللي جاوني في لا فيديو اللي كنت نزلت ديال الفري ستايل نيميرو 1 والفرق بينها وبين نيميرو 2. جاوني بزاف ديال الاسئله، قلت علاش لا ما نديرش واحد لا فيديو ونجاوب على ديك الاسئله، حسن ما نجاوب كل واحد بوحديته. هكذا احسن، غادي تعمل الاستفاده، واللي عطى شي سؤال غادي يلقى الجواب ديالو هنايا. المهم قبل ما غادي نبداو، اول حاجه غادي نشوفوا السكر ديالنا. بعدا شوفوا سكرنا، الحمد لله والشكر لله 92. لا فليش غدا نيشان، الحمد لله. وهذا 92 والفليش غدا نيسان، هذا كيرجع لذاك الشعار ديالنا، الشعار ديال القناه زنوبه ديابيت، اللي هو لا للحرمان مرضى السكري، ونظام غذائي صحي سليم قليل الكربوهيدرات والنشويات. هذا هو الشعار ديالنا، ان شاء الله نتمناو يكون ديما باش يبقى السكر ديالنا مضبوط، الخزان يكون مزيان، سكرنا في الدم يكون مزيان، ما يكونوش عندنا لا مضاعفات لا حتى شي حاجه، ونعيشوا واحد الحياه ديالنا سليمه مزيانه بصحه جيده يا ربي. دابا غادي نبداو بالاسئله، ومهم نديروا سؤال جواب. السؤال الاول هو واش هذا واش الليكتور واحد يخدم بالكابتور رقم 2 ديال الفريستايل 2؟ لا، هذا الليكتور ديال الفريستايل رقم 1 ما يخدمش مع هذا الكابتور ديال الفريستايل رقم 2. لا، خصنا ناخذوا لاغام كامله. علاش؟ لان هذا الفريستايل رقم 2 كيقدر يخدم عن بعد، تقريبا بحال البلوتوث تقريبا. داك ملي كيعطينا داك السينيال، ملي كيعطينا الارم وداك الشيء فيه السينيال، وملي كيعطينا الارم هو كيخدم عن بعد. اذا هذا الكابتور الليكتور رقم 1 ما كيخدمش بحال هكذا، كيخصنا ندوزو هنا عاد يعطينا، ما كيخدمش هو عن بعد. اذا ما يمكنش نخدمو لا بالكابتور، ما يمكنش نخدمو بالكابتور رقم 1 مع الليكتور رقم 2، وما يمكنش نخدمو مع الكابتور رقم 2 بالليكتور رقم 1. لا، ما يمكنش، خصنا نشريو لاغام كامله. كاينه حاله وحده هي يمكن نقدروا ما نشريوهش ونديروا لابليكاسيون في التليفون، هذا الشيء اللي نقدروا نقولوا. السؤال رقم 2 هو واش كاين في المغرب، واش كيتباع في المغرب؟ لا، ما كاينش في المغرب. لا، ماشي ما كاينش في المغرب، ما كاينش في الصيدليه وفي البارافارماسي، ما كاينش، ما متواجدش. ولكن كاينين الناس اللي كيبيعوه، الناس اللي كيجيبوه من اوروبا وكيعاودوا فيه البيع، كيعاودوا يبيعوه، كاينين. ولكن في الفارماسيان ولا في هذا بارافارماسيا لا، ما كاينش، ما كيتباعش فيهم. نمشيو السؤال رقم 3 اللي هو السؤال رقم 3 اللي هو الثمن ديال الفريستايل رقم 1. الفريستايل رقم 1 الثمن ديالو الكابتور، هذا الكابتور الثمن كيتراوح ما بين 550 درهم حتى ل 700 درهم. هذا الا شريتيه من عند الناس اللي كيعاودوا يتاجروا فيه، الناس اللي كيعاودوا يبيعوه، ولا الا شريتيه من هذا سوغ انترنت. ولكن الا خديناه من بلاصتو من اوروبا في الفارماسيان باش كيتباع ب 37 اورو، اللي هي 8000 ريال مغربيه، 400 درهم مغربيه. هذا هو الثمن ديالو الحقيقي ديال الكابتور. هو واش الصوت ديال الالارم ديال الفريستايل رقم 2 يمكن لينا نسمعوه عن بعد، نكونوا بعاد ونسمعوه؟ ممكن نسمعوه، لان هذا الصوت ديالو كاين عندنا، كاين هذا بغينا نخليوه سيلونسيوه، بغينا نديروه فيبرور، كنكونوا في العمل ديالنا ولا هكا كنحطوه في الجويب كنديروه فيبرور، ملي كيفيبري راه كنحسوا به. في الليل وداكشي ضروري ولا بالنهار كاين الصوت ديالو، كتزيدي الفوليوم ولا كتنقصي الفوليوم. اذا فيه الصوت مجهد، كتكوني ناعسه وكتسمعيه ملي كيصوني. انا كنسمعو ملي كيصوني، كنكون ناعسه ميته وكنسمعو ملي كيصوني. السؤال رقم 5 اللي هو واش داك الكابتور
الكابتور والليكتور رقم جوج واش خصهم يكونوا قراب ولا ماشي مشكل واخا نكونوا بعادين عليه غادي يدير الخدمه ديالو؟ لا، الليكتور خصو ديما يكون قريب من الكابتور رقم اثنين. كنهضر انا على رقم جوج، خصو يكون قريب، ما يكونش البعد ديال 6 متر. الا فات 6 متر كيمشي له السينيال وصافي، ما كيبقاش يصوني ولا يعطينا الهبوط الا هبط لينا ولا يطلع لينا ما غاديش يصوني. اذا خصو ديما يكون اقل من 6 متر. 6 متر ديال البعد. تكوني نتيا في واحد في الصالون وفي الكوزينه وكان البعد بيناتهم 6 متر، اذا ديما خصك يكون حداك. هذا الشيء اللي كاين. السؤال رقم 6 اللي هو اثناء التركيب ديال الكابتور كاينين البعض اللي كيخرج لهم، قال لك هذا الدم كيخرج لهم واحد النقطات ديال الدم وصافي. واش ممكن نزيدو نصبروا واش غادي يخدم ولا ما يخدمش؟ هنا اشنو كنديروا؟ بعض المرات ملي كنركبوه كيجينا نيشان ديك الشويكه ديال الكابتور كتجينا مع العرق. ملي كنركبوها مع العرق كيخرج لينا شويه ديال الدم. كيقدروا يخرجوا غير واحد النقطات، كنشدوا واحد هكا، كنشدوا شي قطينه ولا شي حاجه القطن وكنحطوها عليها وكنزيروا هكا، كندفعوا باش كيتحبس داك الدم. كنصبروا واحد 5 دقائق هكا صافي، ما كيبقاوش دوك النقيطات صافي، راه كنعاودوا نجربوه وكيخدم لينا. ولكن الا ركبناه وخرج واحد الدم، واحد النزيف، واحد الدم اللي كثير بزاف، راه خصنا نحيدوه. لا، ما كنعرفوش شنو واقع لداخل. ولكن ملي كيكون داك الدم غير خفيف، لا بلا ما تحيدوه، بلا ما نتسرعوا نحيدوه ونضيعوا فيه، كنحطوا يدينا عليه هكا، كنديروا قطينه وكنزيروا عليه، راه شويه غيتحبس هذاك الدم وغادي يخدم. غادي يخدم. انا زعما في وقعات لي هذه وغادي يخدم. وهو الحاجه الثانيه اللي كاينه هي بالنسبه لنا حنا الناس اللي هنا في اوروبا، شتو كيوقع ملي كيوقع لنا شي مشكل بحال هكاك في هذا في الكابتور ولا الليكتور، وقع ليا شي مشكل فيهم، اش كنديروا؟ داك الكابتور ملي كيوقع فيه المشكل ولا كيمشي له ما كيعطيني العبارات ماشي هما هادوك، ممكن يبان لي شي حاجه اللي ماشي نورمال. اش كنديروا؟ كنشدو كنعيطوا، عندنا واحد النيميرو التليفون كنعيطوا ليهم وهما كيعاودوا يصيفطوا لينا واحد جديد. ولكن قبل ما تعيطيو داكشي خصك النهار اللي كتركبيه، هادي زعما كيقولوا ان النهار اللي كنركبوه ضروري كنحتفظوا بداك لومبالاج ديالو. ديك الكرتونه فاش كيكون خصك تخبيها ديك المده ديال 14 يوم، كتبقى مخبيه حتى صافي كتبغي تحيدي هذا بحالته غتبدليه عاد باش كترميها حتى هي. علاش؟ لان كيطلبوا لك واحد الكود. الا رميتي داك لومبالاج وداك الكود اللي مكتوب فيه مشى، ما غاديش زعما ما غاديش يعطيوك واحد اخر. اذا ديما منين نركبوه نحتفظوا بداك لومبالاج ديالنا، نحتفظوا بداك الشيء كامل اللي ركبنا، داك الشيء فين كيكون الكابتور كلشي كنردوه في ديك الكرتونه ديالو وكنحتفظوا بها حتى كتسالي ديك 14 يوم عاد كنرميوها. حيت لو وقع لنا شي مشكل باش نستافدوا عاود يردوا يصيفطوا لينا واحد اخر. هذا الشيء اللي كاين. والناس اللي كيشريوه غير بحال هكا ماشي من ما عرفتش ماشي في اوروبا وكيشريوه غير من عند ناس اخرين كيصيفطوه ليهم ولا ما عرفت الصراحه واش ممكن حتى هما هاد الحاله واش عندهم واحد النيميرو التليفون باش حتى هما الا خسر ليهم ولا ما كيعطيوهمش ديك النمره التليفون باش يتواصلوا مع الناس اللي يقدروا مالين الشركه اللي كتبيع هاد لي كابتور وهذا باش كيردوا ليهم الا ضاع لهم واحد كيعاودوا يصيفطوا لهم واحد اخر. اذا ديما نطلبوا ديك النمره التليفون، الناس اللي كيصيفطوا لينا لي كابتور، الناس اللي كنتواصلوا معاهم وكيبيعوه لينا وداك الشيء ضروري ديما نطلبوا لهم هذا. نحنا اللي هنا الناس اللي في اوروبا راه ماشي مشكل، ولكن الناس اللي خارج اوروبا وغير كيشريوه من دول اوروبيه كيصيفطوه لهم عائلاتهم ولا كيرسلوه لهم في البلابوست ولا ديما نطلبوا واحد النمره ديال التليفون باش الا وقعت شي حاجه تواصلوا مع دوك الناس ويعاودوا يصيفطوا لكم واحد باش ما تضيعوش فيه. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم. ودابا غادي ندوزو للسؤال الموالي. واش الكابتور كيتشارجا؟ واش الكابتور ملي كتسالى ديك 14 يوم كنعاودو نشارجيوه ونعاودو نركبوه هو نيت؟ لا لا، هذه ما كايناش. الكابتور هذا جوطابل، ملي كدوز 14 يوم كنحيدوه وصافي كيمشي كيترمى صافي كيترمى، هذاك ما بقاش صالح، كنعاودو نركبو كابتور واحد اخر اللي هو جديد. اذا ما كيتشارجاش داك الكابتور، هذاك جوطابل كيترمى. هذا هو اللي بغيت نقول. دابا غندوزو للسؤال الموالي. لا عفوا، اللي كيتشارجا هو الليكتور اللي قلت انا في داك لا فيديو السابق، هو الليكتور اللي هو هذا
هذا الليكتور رقم واحد كنقدروا نسارجيوه على 10 ايام، ولكن رقم جوج ما عندنا فيه الارم وعندنا فيه بزاف ديال الحويجات بحال ما كيطولش في لاصارج بزاف، كيتسارجا على 3 ايام 4 ايام كيخصنا نسارجيوه 3 ايام 4 ايام كيخصو يتسارجا. السؤال الموالي هو واش ممكن نستعملوا لابليكاسيون نديروها في التليفون ونستغناو على هذا بلا ما نشريوه؟ ممكن بلا ما نشريو هذا ونديروا لابليكاسيون في التليفون، ولكن كاينين بعض الدول اللي ما كتيليسارجاش ليهم لابليكاسيون في بلاي ستور ما كتيليسارجاش ليهم في التليفون. كنبغيو نديروا داك لابليكاسيون في التليفون وما كتيليسارجاش لينا، اذا هادوك الدول ضروري خصهم الليكتور، اذا راه ما غديرش ليهم داك لابليكاسيون في التليفون واخا يعيو معاها. هادشي اللي كاين. السؤال الموالي هو واش الفريستايل كيخدم بالكونيكسيون؟ لا، الفريستايل ما كيخدمش لا بالكونيكسيون ولا بالانترنت، ما كيخدمش بهم. السؤال الموالي اللي هو الثمن ديال هذا الكابتور، هذا رقم 2، الثمن ديالو هذا الكابتور رقم 2 هو باقي ما كاينش في لي فارماسي هنا في اوروبا، باقي ما كاينش في لي فارماسي، لان باقي ما داخلش في التغطيه الصحيه، باقي ما داخلش، اذا ما كاينش في لي فارماسي، كاين غير في الانترنت هكا غير بريفي صافي، ما يمكنش تاخذو من لا فارماسي، ان باقي ما داخلش. ولكن الثمن ديالو في الانترنت هو 59 اورو، نقدروا نقولوا 600 درهم، باقي شي شويه طالع الثمن ديالو. واللي هذاك الكابتور والليكتور الثمن ديالو داير 800 درهم، 800 درهم داير، باقي الثمن ديالو شي شويه طالع. من هنا يمكن غيزيد غير واحد شويه شي شهوره صافي غادي يدخل في التغطيه الصحيه، غيولي يتباع في الفارماسيان في هنا في اوروبا. المهم فرنسا هما اللي كيبيعوه في الفارماسيان، ولكن دول اوروبيه الاخرين ما كيتباعش في لي فارماسي، كاين غير في بوغ انترنت صافي. وحتى انا هنا البلاصه اللي انا فيها، هاد البلاصه اللي انا فيها البي باسك شمال اسبانيا. علاش كنقول هكا وكندقق على البي باسك شمال اسبانيا؟ لان ماشي بحال، لان انا البلاصه اللي انا فيها كنعرف ناس اخرين كاينين في اسبانيا في الجنوب ولا، وداكشي اللي حنا عندنا هنا ما كاينش عندهم تما، اذا كيكون اختلاف ما بين هاد المدينه وهاد المدينه. داكشي علاش كنبغي نسمي البلاصه اللي انا فيها شنو فيها، باش كلشي يستافد وكلشي يعرف، راه من مدينه لمدينه كيختلفوا بزاف الحويجات. هادشي اللي كاين. حنا هنايا ما كاينش في لا فارماسي، ما كيتباعش، حنا هنا كيعطيوه لينا. والناس اللي سولوني واش كتشريه ولا، انا راه في لا فيديو راه يمكن ما كتكملوش الفيديو حتى الاخر انا في لا فيديو راني قلت لكم بان ما كنشريهش، انا ما كنشريهمش. حنايا هنا الدوله كتوفر لينا كل شيء، اي حاجه المريض السكري كتوفروا لينا الدوله مجانا، ما كنشريش انا، مجانا كتوفروا لينا الدوله، هي اللي هما اللي كيعطيوه لينا. الله يكثر خيرهم والله يزيدهم، هما اللي كيوفروه لينا مجانا. حنا ما كنهزوش الهم لهذا الشيء ديال هذا الشيء كاع، الدواء كله ديال مريض السكري ما كنفكروش فيه، ما كنهزوش ليه الهم، ما حتى شي حاجه، كل شيء كيوصلنا الحمد لله والشكر لله حتى لدارنا، كلشي مجانا. الفريستايل، لي كابتور، لي بوندليت ديال الدم، ديال لاسيتون، ديال زعما كلشي من غير لانسولين اللي كناخذوها من لا فارماسي، ولكن كناخذوها بواحد الثمن اللي نقدروا نقولوا حتى هي فابور. هادشي اللي كاين الحمد لله والشكر لله، كلشي كتوفروا. ونتمنى من الدول العربيه، حيت كاينين بزاف الدول العربيه واللي ما متوفرش عندهم هذا الشيء، الدوله ما كتعاونش المرضى ديالها، ما كيعاونوش المريض السكري في حتى شي حاجه. على الاقل تكون غير هاد الكابتور وهذا غير يسمحوا به، غير يدخل بعدا غير الدوله ويتباع غير في لا فارماسي ويدخل في التغطيه الصحيه. هو ما كاينش، هذا هو المشكل، ما كاينش حتى في لي فارماسي، ما كيتباعش. الناس كيتعذبوا بزاف، الناس كيعانيوا بزاف باش يجيبوه. اللي عنده شي حد في اوروبا راه كيشريه وكيصيفطوا ليه، ولكن اللي ما عندوش راه كيضطر مسكين يشريه ب 700 600، اقصى ثمن هو 550 درهم خصو يشريه.
مده 14 يوم، خصو 2 في الشهر، اللي زعما راه زعما واحد الثمن، راه الله يكون في العوان الجميع. كاين الناس اللي عندهم وليدات صغار وما كيبغيوش يبقاو يتكوا لهم في صبيعاتهم، لان صبيعاتهم مساكن تقبوا ليهم بزاف، وكيقولوا والله ما نحيدوها كيف كنقولوا من ما عرفتش نحيدوها من مصروف ونشريو لذاك الوليد داك الكابتور بداك الثمن اللي غالي. نتمناو الدوله تدخلوا ويكون كيتباع في لي فارماسي، يكون موجود وبالثمن اللي هو مناسب، يكون موجود. اللي قدر يشريه راه بواحد الثمن مناسب، وحتى اللي ما قدرش يشريه بداك الثمن الغالي ديال 600 و 700 درهم، بعدا غادي يشريه بديك 400 درهم، ماشي هي 600 درهم باش غتشري جوج كتصدق تشري واحد. اذا نتمناو الله يفرجها، ونتمناو من الدوله التعاون في هذا الشيء، وبالخصوص الاطفال الصغار. كنتمناو تكون لهم واحد المساعده ماديه ومعنويه للاطفال الصغار السكريين، راهم كيتعذبوا بزاف. باش اللي يبقى مسكين طفل سكري صغير من سنه الفوق وهو كيتقى بصبيعاته، كتشوفهم كتلقى هاد الصبيعات كلهم ثقب، بحال اللي غنقولوا بحال الغربال، كلهم متيقبين دوك الصبيعات. داكشي راه كيألم، داكشي راه كيبكي تيألم. نحاولوا نوفروا هذه، تكون موفره في لي فارماسي ديالنا. نتمناو من وزاره الصحه تلفت واحد هذا، تشوف داك الطفل السكري، تشوف داك الطفل. حنا كنهضروا غير على الطفل السكري، ومع الكبار راه صافي راه كنتعودوا على اي حاجه. داك الطفل السكري تشوف من حاله وتوفر ليه بزاف الحويجات اللي خاصه لداك الطفل، باش ما يبقاش يعاني، باش ما يبقاش مسكين يتك في صبيعاته. توفر الانسولين، حتى الانسولين راه ما كايناش، الانسولين ما كايناش. الانسولين كتعطيها الدوله واحد الانسولين، ولكن ديك الانسولين اللي كتعطى كيتشكاو منها الناس بزاف لقاو فيها مشاكل كثيره. نتمناو هذا الشيء يكون، ونتمناو الخير يا ربي، والله يشافي الوليدات السكريين ويشافي مرضى السكري كلهم، والله يحفظنا يا ربي. وهذا الشيء اللي غادي نقول. المهم جاوبت على اسئلتكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش بلي جيم. الناس اللي ما مشتركينش في القناه حاولوا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وان شاء الله مازال حويجات زوينين جايين، مازال دي فيديو اللي غادي يعجبوكم بزاف اللي في المستوى ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين، والى فيديو لاحق ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. بيزو.